نعم الشيخ، الله يقويك يا رب. شلون كانت القعدة؟ هلا بجميع الأحوال أنا اللي شايفه هني بدهم يحاولوا يكسبوا الناس كيف ما كان، فنحن لازم هلا كون هن بدهم يحاولوا يكسبونا، نحن يعني نحكم الأمر اللي بدنا إياه بكرة بهذا الاجتماع اللي عم تحكوا عليه، اللي نقلته أنت عن مقدم طلال. بس في شغلة مهمة شيخ، مقدم طلال لواص، بصراحة لازم هلا يعني انت تصفون بهالشخصيات اللي حوالينا وانا اصفون، خلينا نراجع حساباتنا شوي، معلش هيك يومين ثلاثة خلينا ناخذ هيك فترة هدوء ونراجع حساباتنا ونشوف دكتور عز الدين ان شاء الله شو راح يطلع معه بالمقترح تبعه، وبركي بهاي المرحلة اللي هن بدهم يكسبوا الناس من خلالها. برجع بقول نكسب أكتر شيء ممكن نحصله مشان نحكم الأمر بالمرحلة القادمة بإذن الله سبحانه وتعالى. ما بعرف. والله يا شيخ غالبا صحيح، غالبا صحيح. طلال منصور له دور، ترى دور ذو أوجه كان مثل ما يوصلنا يعني من أكثر من جهة. أما تابعه أنا بس اللي ثبت عليه مثل ما قلت لك، ترى لازم نلاقي له حل. وعبد السلام المرعي ما غريب عليه. إبراهيم بكار هلا بيبين معنا أكثر إن شاء الله، بس كمان ممكن يعني مع إنه غريب، إبراهيم بكار بالذات غريب.